واستكمالا لموضوع معمارية القرآن، توقفنا في الحلقة السابقة عند مفهوم العقل والقلب في القرآن، ولقد قلنا إن الله واحد أحد لا يتجزأ، خلق ما دونه مغاير لذاته وأحديته. وهنا نستعرض قانون الثابت والمتغير، وهو من المفاهيم الكونية التي تجري على كل شيء، وهذه القوانين موجودة منذ الأزل، لكن في هذا المقال نسلط عليها الضوء. فلربما فعاليات الكون تكون كالتفاحة التي سقطت على رأس نيوتن فأنارت له الفكرة. ولا يمكن قياس ولا انضباط المتغير دون الثابت في العلم والفن. ولقد قلنا إن النسبية أوضحت أن سقف الفيزياء الثابت الكوني هو سرعة الضوء، والكل متغير من حوله بما فيها الزمن. قال تعالى: يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. واختلف العلماء حول معنى الأمر، لكن التفسيرات القديمة لا توضح أي شيء ذو معنى واضح. لكن في العصر الحديث أظهر الإعجاز العلمي للقرآن أن الأمر المقصود به سرعة الضوء. فما سرعة الأمر؟ يقطع الأمر 1000 سنة مما نحسب، وهو على الحسابات القمرية، لأن العرب لم يكونوا يعرفون السنة الشمسية، والسنة القمرية 12 شهر قمري، والشهر القمري قدر بدقة بطول تقريبا 2.4 مليون كيلومتر، ثم يضرب 2.4 مليون كيلومتر في 12 شهر يعطينا مسافة السنة القمرية، ثم يضرب في 1000 فيعطينا طول 1000 سنة قمرية. والأمر يقطع هذه المسافة في يوم واحد، ومنه ممكن حساب ما يقطع في الثانية الواحدة، فتكون سرعته أكبر قليلا من سرعة الضوء المقدرة ب 300 ألف كيلومتر في الثانية تقريبا. ولكن مع إلغاء جاذبية الشمس على القمر نصل من الحسابات إلى سرعة الضوء مضبوطة بالكسر العشري الثالث، وهو مبحث طويل ودقيق للدكتور منصور حسب النبي ومعاونيه أستاذ الفيزياء بجامعة عين شمس، ولا يتسع المقام هنا لشرحه شرحا كاملا. ولقد أسلم عالم روسي وغيره بعد عرض هذا الإعجاز العلمي في القرآن الكريم. فالضوء هو رمز كوني مخلوق لنور الله الثابت الذي يدور ويتغير كل شيء حوله، فالله هو الثابت المطلق، والكل يتغير من حوله سبحانه وتعالى. ومثال ذلك أن الثابت في المجموعة الشمسية هو الشمس، وكل الكواكب بما فيها الأرض تدور حولها، لكن المجموعة الشمسية ككل بما فيها الشمس والأرض وكل المجموعات الأخرى من النجوم تدور حول مركز المجرة الثقب الأسود، والمجرات أيضا تدور، وهكذا. فالمجموعة تدور حول ثابت، ومن ثم المجموعة مع الثابت مع المجموعات الأخرى تدور حول ثابت آخر، وهكذا إلى ما لا نهاية. وفي النهاية الكل يدور حول ثابت مطلق هو الله سبحانه وتعالى، من أصغر الأجسام إلى أكبرها. قال تعالى: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. وقال تعالى: وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر، كل في فلك يسبحون. فالكل متغير عدا الثابت الوحيد المطلق هو الله سبحانه وتعالى. وهو ما يفسر فلسفة الطواف حول الكعبة، تأكيدا على أن الكل متغير يطوف ويدور حول الثابت المطلق هو الله سبحانه وتعالى. ونجد في القرآن الكريم متغيرات كثيرة من قصص الأنبياء والصالحين والجنة والنار والعقيدة والشريعة وأحكام كثيرة وغيرها من الموضوعات المتنوعة والمختلفة. لهم رابط واحد في القرآن الكريم هو الله، وهو ما يربط كل الموضوعات المتنوعة معا مع بعض. وستجد أن الله هو المحور الثابت في كل آيات القرآن أو في كل مجموعة من الآيات، وستجد نفسك عند قراءة القرآن تدور مع المتغيرات حول ثابت واحد هو الله، وهو ما يجعلك حيا مع القرآن، وهو فلسفة الصلاة والطواف. وهذا عكس أي موسوعة مثلا لا يمكن أن تجعل بها محور واحد لكل الموضوعات. دمتم على خير، وتابعونا في الفصل التالي إن شاء الله.